إذا السلام عليكم ورحمة الله. أهلا ومرحبا بالجميع على قناتكم التعليمية بيت النجاح. موضوع الحصة هو تصحيح الامتحان الوطني الموحد للبكالوريا الدورة العادية 2019. الفيزياء والكيمياء، مسلك علوم الحياة والأرض، ومسلك العلوم الزراعية. التمرين الثاني: ثنائي القطب RC والدارة RLC المتوالية، يعني جزء الكهرباء. إذا نبدأ أولا نقرأ المعطيات، ثم بعد ذلك نبدأ في حل ديال التمرين. إذا الموضوع هو المكثف الواسعة والموصل الأمي مركبات إلكترونية يختلف تصرفها حسب الذرات الكهربائية التي توجد فيها، حيث يشكل كل من المكثف الواسعة خزانين للطاقة، في حين يلعب الموصل الأمي دورا معاكسا بالتأثير على الحصيلة الطاقية في هذه الذرات. إذا المعطيات الأولى فهي مهمة بالنسبة للتمارين، يجب قراءتها بطريقة صحيحة، راه يمكن فيها شي معلومات اللي تساعدك في حل التمرين. يهدف هذا التمرين إلى دراسة شحن مكثف، دراسة التذبذبات الكهربائية الحرة في دارة RLC متوالية. إذا يتكون التركيب الممثل في شكل واحد من مولد للتوتر قوته الكهرومحركة E، وموصل أمي مقاومته R قابل للضغط، مكثف سعته C، وشعة عندها LR، وقاطعين للتيار كواحد كاثنان. إذا الشكل هو هذا: عندنا المولد كأن وكاثنان، المكثف ثم الموصل الأمي ثم الوشعة LR. إذا نضبط مقاومة الموصل الأمي على القيمة 100 أوم، ونغلق ك عند T يساوي 0، ونبقي كاثنان مفتوح، يعني غادي يكون عندي شحن المكثف. أولا أثبت المعادلة التفاضلية EC التي يحققها EC، ثم ثانيا تعرف على المنحنى الموافق للتوتر EC، ثم حدد مبانيا ثابتة الزمن طو القوة الكهرومحركة E، ثم تحقق أن C تساوي 50 ميكروفاراد. حدد القيمة القصوى E0 لشدة التيار الكهربائي المار في الدارة، ثم حل المعادلة يكتب على هذا الشكل. انقل إلى ورقة التحرير ديالك رقم السؤال، واكتب الحرف المرافق للاقتراح الصحيح. عندك 4 الاقتراحات A B C D. كيف يمكن عمليا شحن هذا المكثف بطريقة أسرع، يعني طريقة اللي هي عملية؟ عندما يصبح المكثف مشحونا كليا نفتح كواحد ونغلق كاثنان عند اللحظة T يساوي 0. عندنا الشكل المنحنى المحصل عليه هو كالتالي في الشكل 3. السؤال: سمي نظام التذبذبات الذي يبرزه منحنى الشكل 3. حدد L معامل التحريض، ثم الدور T، ثم حدد قيمة الطاقة إنرجي عند اللحظة T0 وعند اللحظة T1، ثم احسب الفرق تغير الطاقة الكلية للذرة بين اللحظتين T1 T0 و T1، ثم فسر النتيجة المحصل عليها. إذا نبدأ الحل. طبعا دائما ملي كنبغي نحدد المعادلة التفاضلية دائما نستعمل أولا نبدأ بقانون إضافيات التوترات. إذا عند T1 T0 كمغلق وكمفتوح، إذا هذا مغلق وهذا مفتوح، إذا غادي نخدم على هذه الذرة. إذا حسب قانون إضافية التوترات غادي يكون E يساوي المجموع ديال التوتر بين مربطي الموصل الأمي وبين المكثف، ومنه حسب قانون إضافية التوترات EC زائد ER يساوي E، وحسب قانون أوم ER يساوي R فوا E، ومنه
إي عندنا هو التعبير هو دي كي على دي تي يساوي كي هو سي فوا إي سي. التعبير ديال كي يساوي سي فوا إي سي، ثم السي ثابتة غنخرجها وغتبقى ليا دي إي سي على دي تي. إذا هنا كي عندو كي هو سي فوا إي سي، سي عفوا التوتر بين مربطي المكتف، و إي يساوي المشتقة ديال الشحنة دي كي على دي تي. إذا كنحدد إي اللي هو سي فوا دي إي سي على دي تي، نعوض كل واحد القيمة ديالو في المعادلة المحصل عليها، ونحصل على إر فوا إي زائد إي سي يساوي أو، تعني إر فوا سي فوا المشتقة ديال دي سي زائد إي سي يساوي أو. نضع طو يساوي إر سي. إذا المعادلة هي كالتالي: طو فوا دي إي سي على دي تي زائد إي سي يساوي أو. إذا هنا فقط المعادلة التفاضلية اللي يحققها إي سي فقط إي سي مع المشتقة ديال إي سي. تعرف على المنحنى الموافق لإي سي. إذا عند اللحظة تي يساوي صفر يكون المكتف غير مشحون، يعني التوتر بين مربطيه يساوي صفر. إذا المنحنى سوف يمر من أصل المعلم ولا من أصل المحورين، ومنه المنحنى واحد يمثل التوتر إي سي. إذا المنحنى واحد يمثل إي سي لأنه يمر من صفر، أما الآخر فهو يمر من قيمة تخالف صفر. حدد مبينا قيمة كل من ثابتة الزمن طو. إذا طو حسب الشكل، إذا غادي عندي المماس في صفر، ثم القيمة القصوية التقاطع معها ونسقط على محور الأفاصيل نجد 5 ميلي سكوند، لأن تي بي الميلي سكوند. القوة الكهرومحركة أو، إذا هي القيمة القصوى اللي هي أو تساوي 10. إذا هنا 2 4 6 8 10 فولت. إذا أو تساوي إي سي ماكس تساوي 10 فولت. تحقق من سي. إذا هنا غادي نستعملو طو ثابتة الزمن. إذا سي تساوي طو على إر طبيقة عددية، ونحصل على 50 في 10 أس ناقص 6 فراد، يعني هي 50 ميكرو فراد، لأن واحد فراد كيساوي 10 أس 6 ميكرو فراد، يعني 10 أس ناقص 6 فراد هي ميكرو فراد. حدد إي صفر. إذا حسب الشكل 2 يمثل المنحنى 2 توتر إر. إذا هنا هذا يمثل لنا ديال التوتر بين مربطي المكتف، الآخر بين مربطي ما يسمى بالموصل الأومي. ومنه عند اللحظة تي يساوي صفر نجد إي إر يساوي 10 فولت، وعندنا العلاقة ديال أوم إي إر يساوي إر فوا إي صفر. تي عند تي يساوي صفر، إذا إي صفر يساوي إي توتر على إر، عندي 10 على 100 هي 0.1 أمبير. بالنسبة للسؤال الموالي، إذا باش نختارو الجواب الصحيح غادي نحاولو نثبتو العلاقة. إذا عندنا إي يساوي دي كي على دي تي، إذا هي دي لأن كي يساوي سي فوا إي سي على دي تي يساوي سي ثابتة، إذا دي ديال إي سي على دي تي. وبما أن حل المعادلة التفاضلية على هذا الشكل، إذا ندير ليه الاشتقاق ديالو هو غيعطيني الاشتقاق ديال أو، ثم هنا صفر بحال اللي كندير في الرياضيات. المشتقة ديال إكسبونونسيال ديال إف هي إف بريم في إكسبونونسيال إف. إذا هنا المشتقة ديال ناقص تي على طو هي ناقص 1 على طو. إذا ناقص 1 على طو مع هاد ناقص كتولي زائد، مع أو عندي خارجة، إذا أو على طو في إكسبونونسيال موان تي على طو. ومنه إي تساوي سي فوا دي إي سي على دي تي يساوي سي فوا أو على طو في إكسبونونسيال موان تي على طو تساوي نعوض طو هي اللي هي إر سي، ونحصل على إر على أو على إر في إكسبونونسيال موان تي على طو. تطبيق عددي هي 10 على 100 في إكسبونونسيال 1 على 5 في 10 أس ناقص 3، يعني في السكوند، اللي هي 0.1 في 10 في إكسبونونسيال ناقص 200 تي.
ومنه الاقتراح الصحيح هو أ. إذا الاقتراح الصحيح هو أ. كيف يمكن عمليا شحن المكثف؟ إذا هنا بتخفيض قيمة المقاومة R، لأن طو تساوي ار سي، ويعني المدة ديال الشحن هي 5 طو، إذا هي 5 ار سي. إذا ار غادي نقص منها، وبالتالي غادي نقلل من المدة ديال الشحن. يجب تخفيض قيمة طو، أي تخفيض قيمة ار، لأنها قابلة للضغط. سمي النظام. إذا النظام هذا كيبان ليا أن الوسع يتناقص مع مرور الزمان، إذا فهو نظام شبه دوري. تحديد ال، لدينا تي صفر تساوي 2 بي راسين ال سي اللي هو الدور الخاص. نرفع الكل أوكاري ونحصل على تي أوكاري يساوي 4 بي أس 2 ال سي. ثم كنبحث على ال، إذا ال تساوي تي صفر أس 2 على 4 بي أس 2 سي. ومنه عندنا مبيانيا تي تساوي 20 ميلي سكوند، وبما أن تي تساوي هي تي صفر، نحصل تطبيق عددي ونحصل على ال تساوي 0.2 هنري. إذا تي هي عندنا من أقصى قيمة إلى أقصى قيمة متوالية، يعني اللي كتبعها، اللي هي 20 ميلي سكوند. الآن نحدد قيمة الطاقة الكلية عند تي يساوي 0 وعند تي 1. إذا عند تي يساوي 0 وعند تي الدور. إذا طبعا انطلاقا من هذا، هنا عندي يعني التوتر، التوتر عند اللحظة يساوي 0. إذا هنا 10 وهنا 5، وكذلك ملي تيكون هذا قوس والآخر تيكون فيه 0. ومنه عند تي يساوي 0 لدينا التوتر يساوي، إذا التوتر يساوي 10 فولت وليس الإنرجي، إذا 10 فولت. ومنه في تي يساوي 0 يساوي 1 على 2 سي فوا سي أس 2، لأن كل الطاقة فهي مخزنة في المكثف، أما الواسعة فهي فيها صفر. تطبيق عددي ونحصل على 2.5 في 10 أس ناقص 3 جول. أما عند تي يساوي 1 لدينا كذلك عند تي يساوي عندنا كذلك التوتر هو 5 فولت وليس الطاقة، إذا هنا 5 فولت. ومنه الإنرجي تساوي 1 على 2 سي فوا سي أس 2، سي تساوي 5 إذا أس 2، ونحصل على 6.25 في 10 أس ناقص 4 جول. إذا هنا بالنسبة للطاقة المغناطيسية فهي غير موجودة، لأن شدة التيار منعدمة، وبالتالي المكثف مشحون في الطاقة كلها في المكثف. عند تي يساوي 0 لدينا التوتر يساوي 10 فولت، إي يساوي 0، وبالتالي الإنرجي في تي يساوي 0 يساوي المجموع اللي هو ديال الطاقة الكهربائية. كذلك عند تي يساوي تي عندنا كذلك إي يساوي 0 والتوتر يساوي 5 فولت. ومنه الطاقة الكلية هي اللي عندي هي إنرجي إلكتريك. التغير ديالهم كيعطيني قيمة سالبة اللي هي ناقص 1.78 في 10 أس ناقص 3 جول سالبة. تتناقص الطاقة الكلية للذرة نتيجة تبدل جزء منها بمفعول جول على مستوى مقاومة الوسيعة. إذا شكرا على تتبعكم، وسنواصل بقية التصحيح في الحلقات القادمة بإذن الله، والسلام عليكم.